بصي الصلصه حمراء وجميله ازاي، والكيس ما شاء الله كبير. عملت معانا الكميه 12 كيس، يعني ب 12 طبخه، فطبعا توفير للوقت وللمجهود. ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ وحشتوني جدا من الفيديو اللي فات. معانا هنا 4 كيلو طماطم. انتوا عارفين طبعا ان انا بحب احط مع الطماطم البنجر. جبت معاهم 3 بنجرات كبار وقطعتهم وسلقتهم، قلت بس عشان وقت الفيديو اسلقهم ونجهزهم مع بعض. هضربهم في الخلاط واصفيهم ونرجع نشوف هنعمل ايه. يلا بينا. قلت بقى بالمرة اعمل لكم طريقة الكاتشب. هنحتاج لطريقة الكاتشب اهم حاجة الصلصة او الطماطم تكون خام. فانا هاخد الاول قبل ما اضرب الصلصة عشان تفريزة الطماطم اللي هنشيلها في الفريزر او التسبيكة اللي هنعملها للخضار في الفريزر، هاخد بس كام طماطمية كده بدون اي مية، عشان دول انا هحتاجهم للكاتشب. هنعمل بقى حتة وصفة كاتشب بيتي هتعجبك قوي. بس انا شايفة كده ان دول تمام قوي. هضربهم واصفيهم واضرب بقيه الصلصه واصفيها وارجع لك تاني. بصي بقى ما شاء الله الكميه عملت قد ايه. اي نعم هو بيبقى يوم بتعمليه مره واحده او يوم على بعضه مجهد، بس بترتاحي فتره طويله. يعني شوف هيطلع لنا كام طبخه. شايفين الصلصه او عصير الطماطم؟ طبعا البنجر بيبقى مديها قوام ولون افضل بكتير ما تحطي صلصه خارجيه. ودي كميه القشر اللي طلعت. يا ريت نصفيها علشان القشر ده بيبقى شكله مش لذيذ قوي في الطبيخ، وفي نفس الوقت في ناس ما بتحبوش وبيتعب المعده بصراحه، فالافضل ان احنا نصفيها. حطينا هنا حله على النار فيها حوالي نص كوبايه زيت او زيت على سمنه، لان طبعا احنا هنعمل كميه. ومعانا هنا في حدود 4 بصلات مقطعوهم قطع، هننزل بيهم في الزيت ونسيبهم يتبلوا، وبعد كده ننزل بعصير الطماطم. طبعا التفريزات دي بتبقى مهمة لكل ست بيت، سواء بتشتغل او مش بتشتغل. لو بتشتغل يا دوبك بتيجي من شغلها بتطلع الحاجة بتاعتها، يا دوبك هتحطها على النار، اذا كان الصلصة اذا كان الخضار مثلا، حتى لو جايباه صابح يا دوبك هتنضفه وتنزل بيه على الصلصة. مش هياخد معاها نص ساعة ساعة الا ربع بعمايل الرز وتبقى جهزت فطارها. اما بالنسبه لست البيت بتبقى برضك عايزه تتفرغ كده، الصيام بقى مع التعب مع العبادات مع التجمعات، فبتبقى برضه عايزه تتفرغ لنفسها شويه. فانت لما تتعبي يوم ولا يومين بترتاحي بقى طول الشهر، وربنا يقوينا ويقويكم ان شاء الله. هنا عندنا هنا البصل بيتدبل. البصل هيتدبل وهننزل بيه بالعصير الطماطم عليه ونسيبه يتسبك، وبعد كده بقى ندخل على وصفه الكاتشب. لايك بقى لايك وتعليق حلو كده زيك. يلا بينا. هنا بقى كانت البصله دبلت زي ما انتم شايفين، ما بقتش يعني الميه بتاعتها نزلت وشربتها، ما بقتش ناشفه. مش بحمرها، لا بخليها تدبل عشان ما يبقاش باينه قوي في الاكل. هنزل بقى عليها بعصير الطماطم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله. هنسيبها بقى في حدود نص ساعة مع نفسها كده، تاخد وتدي بشكل ودي لحد ما تتصلصل، وبعد كده نسيبها تبرد ونعبيها في الاكياس. هنقلها بقى على عين تانية ويلا بينا نعمل الكاتشب. الكاتشب بقى وصفة لذيذة جدا ولا اسهل من هيك وصفته سهلة وبسيطة، حاجة مضمونة عاملاها بايديكي وسريع جدا وبدون اي مواد حافظه. كل الحاجه انت حطاها فيها انت عارفاها وعارفه مصدرها ايه. معانا هنا في حدود كوبايتين عصير طماطم، هنشغل عليهم النار. اهم حاجه تكون بقى الصلصه بتاعته يعني ما يبقاش فيها ميه خالص، علشان ما تاخدش معاكي وقت بس في العمايل. وطبعا عشان عارفين قوام الكاتشب بيبقى تقيل، فلما تبقى بص القوام بتاعها يبقى كده بالشكل ده. شايفه الصلصه تقيله ازاي؟ شايفه تبقى بنفس القوام كده. هنحطها على النار، وهنحتاج هنا للتوابل توم باودر، بصل باودر، بابريكا، فلفل وملح، نص معلقه من كل حاجه. تاني، توم باودر، بصل باودر، بابريكا، فلفل، ملح، نص معلقه من كل حاجه. هقول لكم بقيه المكونات. هنحتاج حوالي نص كوبايه سكر، لان عارفين كلنا ان الكاتشب مسكر. الكاتشب مش حاجه دلقه، مش حاجه حادقه،
لا ده مسكر. حوالي نص كوبايه من السكر وربع كوبايه خل، بس كده. وهنحتاج في الاخر بقى نخليه يمسك قوامه بيدوبك معلقه نشا صغننه في حبه ميه. وخدي بقى احلى كاتشب. هنا اهو كان بدأ يغلي. دي كده يعتبر الصلصه بس. شفتي بقى مقاديره ومكوناته سهله ازاي؟ مفيش 5 دقايق وانتي واقفه في المطبخ هتعمليه. وبعدين بيعملك كميه، يعني بيعملك انا مش عارفه هو غالي على ايه بره. بعد ما تغلي كده بقى هننزل بالتوابل اللي احنا قلنا عليها. هقولها لك تاني: نص معلقه توم باودر، بصل باودر، بابريكا، فلفل، ملح. هسيبها بقى في حدود 10 دقايق ربع ساعه على النار. وبعد كده نرجع نضيف بقيه المكونات. اللايك والدعم والاشتراك في القناه. وهنا بقى زي ما انتوا شايفين، بصوا القوام بتاع الكاتشب يبقى تقيل كده. هنضيف له بقى نص كوبايه سكر، حوالي نص كوبايه سكر، وهنضيف له ربع كوبايه خل، وهنرجعه تاني على النار. نسيبه بقى يغلي مع نفسه كده ويمسك ويتقل تاني. لو لقيت في قوامه محتاج ان انا احط له معلقه النشا دي بالميه هحط، ما لقيتش قوامه محتاج كده هسيبه زي ما هو. بس احنا برضه هنحط له معلقه النشا يربط كده ويمسك ويبقى تقيل زي اللي بنجيبه من بره. الصلصه معانا هنا اهي، كبه الصلصه. الكاتشب بقى هيكمل سواه وارجع لكم تاني. معانا اهو نص كوبايه ميه بيتدوب فيها معلقه نشا، معلقه صغيره نشا. هننزل بيهم على الكاتشب. بصوا هو القوام بتاعه اهو، استني اوريكم القوام بتاعه. بعد ما ضفنا كل المكونات بصوا القوام والسمك. هو لو سبتيه هيبقى كاتشب بس خفيف، فاحنا بقى بنحب نخليه زي بره، فبنربطه يا دوبك بمعلقه النشا الصغيره دي. بسم الله. ريحته يا جماعه والله طعمه رهيب. انا متوقعتش انه يطلع كده. بصوا هنا الصلصه معانا بتستوي اهي. على فكره الوصفات اللي بجربها اول مره بتبقى معاكم ليها طعم تاني، لاني بجد ببقى يعني بتفاجئ كده بالنتيجه وانبهر بيها مع بعض، يعني غير ما انا ببقى مجرباها قبل كده وبقول لكم عليها. فبجد الوصفات اللي هي بتبقى اول مره اجربها دي بيبقى ليها بالنسبه لي انا طعم خاص معاكم انتوا. بصوا بسم الله ما شاء الله بدأ يمسك اهو. بس تسيبيه لما يمسك خالص عشان ما يبقاش في ميه او يرطب او يفصل. بصي اوريكي شويه. بصي بقى الكاتشب اهو، خلينا كده عشان ينزل لكم كده. بصي ده غير طبعا لسه اما يبرد ويمسك. شايفه مربى. هو الكاتشب فعلا وصفه مسكره، بس بصي تقيل ازاي، ولسه كمان هيتقل لما يبرد ويمسك نفسه. طبعا هتعبيه في برطمان نضيف جدا، او برطمان زي بتاع الصلصه زي بتاع الكاتشب كده يبقى نضيف اهم حاجه، ويبقى ناشف عشان ما يبص. بيفضل في التلاجة معاكي مده اسبوعين، او في الفريزر بقى ممكن تشيليه الوقت اللي انت عايزاه لحد 6 شهور، يعني حسب الكميه اللي هتستعمليها. ممكن تشيلي مثلا جزء في الفريزر وجزء في التلاجة. يلا يا ستي وهتدلعي عيالك بالكاتشب اللي هم عايزينه. طبعا الكاتشب التاني بيبقى فيه مواد حافظه ومواد احنا مش عارفينها، فعشان كده بيقعد بره التلاجة. جوه التلاجة ما بيبص، لكن ده بيتي ما بيبقاش فيه اي مواد حافظه. بس هسيبه يتقل كمان يعني 5 دقايق كده او دقيقتين 3 واطفي عليه وارجعلك. حطيلي اللايك ودعميني باشتراك في القناه. وزي ما انتوا شايفين بسم الله ما شاء الله عملت الكميه دي كلها 4 كيلو طماطم و3 بنجرات. بصي ولا هتحسي بالبنجر خالص ولا بشكله ولا بطعمه، بس بيبقى كله فايده. بصي الصلصه حمراء وجميله ازاي، والكيس ما شاء الله كبير. عملت معانا الكميه 12 كيس، يعني ب 12 طبخه. طب لو هنعمله في المحشي نعمل ايه؟ هناخد مثلا كيسين، لان المحشي بيحب الصلصه والطماطم الكتير، فهناخد كيسين ونضيف عليهم بصلايه نيه واحنا بنعمل التسبيكه وبس. هو يعتبر متسبك وكل حاجه، بس هنضيف عليها في التقليبه بصلايه نيه، ونحط بقى بقيه مكونات المحشي.
لكن هو كده في الصلصة كطبيخ حلو جدا. طب لو هنعمل مثلا صلصة مكرونة، بنحمر لها تومية، عشان طبعا صلصة المكرونة بتبقى عايزة درجة التوم فيها عالية او بيبقى ليها نكهة مختلفة، مش هينفع طبعا نحمر لها التومية ونشيلها في الفريزر، طعمها بيبقاش قد كده زي التوم الفريش. هنحمر التومة وننزل عليها بالصلصة عادي خالص. اولا البصل يعتبر اتهرى فيها، يعني الناس اللي ما بتحبش البصل في الطبيخ او تشوفه في الطبيخ، الوصفات دي حلوة قوي قوي ليها. فيعتبر نكهة البصل موجودة لكن سمك وحجم البصل مختفي، فتبقى حلوة جدا. الصلصة ناعمة وبصراحة كمية جميلة. طبعا انا جايبة الكيلو ب8 جنيه، يعني 4 كيلو وقف عليا ب32، والاربع بنجرات ب8 جنيه، يعني ب40 جنيه. عملنا 12 كيس صلصة ب12 طبخة. ممكن بقى نجيب كمان مرة ويبقى كده خلاص دي صلصة رمضان، وقفت علينا ب80 جنيه، احسن ما نشتري البرطمانات او نشتري الصلصة يوم بيوم. وبعدين خلاص احنا كده ايه، هيبقى يدوبك الطبخة عليها كيس الصلصة وخلاص كده. فطبعا توفير للوقت وللمجهود، وربنا يعيننا جميعا. ادعموني بقى بلايك واشتراك، وقولوا لي رأيكم في الكومنتات. هتوحشوني لحد الفيديو الجاي. باي باي.